السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ بغيتكم تكونوا دائما بخير وعلى خير. بزاف ديال الناس كيصيفطوا ليا في الخاص، كيسولوني على البلايص اللي يمكن لينا نتقداو منهم، يعني ناخذ منهم الزليج في اكادير بثمن مناسب. اليوم ان شاء الله راه جبت لكم واحد المحل، صراحة الثمن ديالو مناسب بزاف، يعني عنده الزليج ديال، هضرنا على الزليج ديال اسبانيا، دوينا على الزليج ديال بزاف ديال الطاليان. اليوم ان شاء الله كاين عنده الزليج ديال مصر ديال 60 متر و20 ديال مصر، وعنده ديال الهند، واثمنه عنده مناسبه، يعني الثمن ديال الزليج 60 متر و20 داك الثمن ديال 140 درهم، وقادر انه ينقص، يعني الناس اللي باغيين quantité غادي ينقص ليهم الثمن. كاين عنده بزاف د الموديلات ديال الزليج، كاين عنده 250 درهم، 270 درهم، 240، اثمنه صراحة مناسبة للناس اللي بغا يتقداو الزليج. وعنده عاوتاني الصغير ديال الحمامات، ديال الحيوطه. وغادي نشوفوا ان شاء الله المحل كي داير، وغادي نشوفوا الموقع ديالو، غادي نشارك معكم الموقع ديالو الناس اللي غادي يبغيو يجيو يشوفوا. ودائما كنقول لكم من الاحسن الواحد انه يجي يشوف ويختار الموديل ديالو، والله يسخر الامور. ولا عجبكم هذا المحتوى بحال هكا نعاودو نديرو الجولات ونوريكم المحلات منين كنتقدى انا شخصيا، يعني في اكادير. كما كيقولوا الناس القدام، الربح في المشترى ماشي في البيع، يعني الناس انه يقلبوا على محلات اللي يمكن ياخذوا منهم الحوايج اللي غادي يخصوهم الدار ديالهم وباثمنه مناسبه. وكما كتعرفوا راك السوق راه ما مقادش، كل واحد كيفاش كيدير. نخليكم ان شاء الله مع الموقع ديال المحل هو الاول. المحل هو هذا، ها هو سميتو اكستيل زون carrelage sanitaire. ها هو الا كنتو جايين من الهدى كاين l'usine ديال كوكا، ها هو l'usine ديال كوكا، وكتنزلوا كتلقاو اليت سبور، كتفوتوا سيراميكا مول وكتجيو يعني حتى لهاد stop هنايا، ها هو معروف. يعني الا جيتو على طريق كوكا هو هذا المحل carrelage sanitaire. غندخلو ان شاء الله نشوفوا الموديلات اللي عنده. كاين هاد الموديلات الكبار هنا كما كتشوفوا. الدخلة ديال المحل كتكون بحال هاد الشكل هذا. كيبان لينا اول حاجة هنا كيكون الزليج الاخر اللي هو ال faux parquet والموديلات الاخرين ديال طاحجارت. يعني كما كتشوفوا هذا الموديل هذا ديال الباركي اللي كيكون فيه 23 على متر وعشرين، عنده لوان زوينين، والاثمنه راه تيبان ليا في المتناول، يعني اي واحد يقدر يمشي لتما الناس ديال اكادير ولا يتواصلوا معاه. راه غادي نخلي النمرة ديالو في صندوق الوصف. كما كتشوفوا هذا الموديل هذا اللي داير بحال كنقولوا ليه حنايا بحال الفراكه، هو كيبان هو كيدار بزاف في الدواش وكيجي زوين حتى في ال façade، حتى في الفصادات كيداروا في البالكون كيبان بحال في bois. وكاين هذا ديال الهند اللي كتشوفوه بالكحل، يعني 60 متر وعشرين. كاين عنده بزاف ديال الموديلات اللي يمكن تشوفوا. كاين هذا ال extra poli حتى هو، وعنده الاثمنه، يعني الثمن ديال الزليج كاين 220 درهم، وباقي قادر انه ينقص، يعني في الثمن ديالو 220، 250، كاينين 140 درهم. غادي نوصلوا للموديلات ديال 140 درهم. هنايا راه كتشوفوا هاد الموديلات ديال الحمامات حيوطه، هذا 60 على 60 في جميع الموديلات، هذا اللي داير بحال الخشب، وكاين ديال la terrasse ديال السطاح، وكاين بزاف عند الموديلات. خليكم مع، يعني باش ما نطولش عليكم، يعني غادي نشوفوا هاد الموديلات كاملين. ودائما كنقول حبذا ان الواحد يمشي ويشوف، ودائما يعني la simplicité حسن، يعني كتكون مزيانه في الدار. قد ما كان الزليج simple والثمن ديالو مناسب، قد ما راه الدار كتطلع مزيانه. هذا هو اللي بغيت نشارك معكم. هذا راه الباركي les faux parquet عفوا، هادو الموديلات ديال 60 على 60. وهاد الطواليت ها هي كتشوفوا فيها هنايا. الناس اللي كيخافوا من ال toilette suspendue كيقول لك لا راه غادي يخسر لينا ال mécanisme ولا شي حاجة، ها هي طواليت. يعني toilette suspendue، غير هي ال mécanisme ماشي encastré في الحيط، ها هي على برا، شتيها؟ يعني شفتوا هذا الموديل هذا، ها هي مهزوزة من الارض، وعاوتاني عندها lave-tonneau ديالها اللور وكلشي عندها تما، يعني كلشي الماء على برا. الناس اللي كيخافوا من ال encastré، واخا هي راه تبتات الفعالية ديالها، ما عمر كان فيها شي مشكل لحد الان، يعني ما عمري تصادفت انا مع شي toilette suspendue فيها شي مشكل. وهنايا الموديل ديال تحجرت على هذا الشكل هذا، كيجي في الداخل كيجي زوين الشكل ديالو. وهنايا كاين النوع ديال ال faux parquet، شوفوا كيفاش يعني ال couleur ديالو، راه كتشوفوا تقول خشب، يعني هو راه تبارك الله مفيني. حتى هذا اللون هذا ديال الزليج هذا 120 على 120. هنايا وصلنا للموديل ديال الزليج اللي قلت لكم ديال الهند، ها هو. وكاينين عنده ديال اسبانيا، وكاينين عنده ديال مصر، يعني تقريبا جميع الموديلات هادو دابا اللي كيكونوا l'extra poli كيداروا في الحمامات، يداروا في يعني فوق ال plan travail ديال الكوزينة، كاع تقريبا الموديلات. هذا اللي داير بحال الرخام عجبني، يعني اللون ديالو داير بحال كاين ال blanc carré، وكاين عنده بحال الكريمة مارفيل والبيرلاتينو. هذا هو اللي قلت لكم ديال 140 درهم. من هنايا كاين حماءاتو ديال 140، كاينين يعني كاينين بزاف د الموديلات ها هما. يعني من الاحسن الواحد انه يجي ويشوف هادشي اللي نقول لكم، يعني انا قدرت نصور داكشي اللي كاين. واصلا يلا كنت كنصور هنا، يلا كان كيدخل تا هو شي سلعه ما عرفتش شنو فيها بالضبط. ها هما موديلات مزيانين، الثمن ديالو هذا راه داير ليه 160، ولكن غادي يبقى ب140 درهم، 150، 140 يبقى. وهنايا كيكون حنايا كي كيقولوا راه شفنا دابا المحل وعطيتكم فكرة عليه، وتواصلوا معاه في صندوق الوصف. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وإلا عجبكم بحال هذا النوع ديال المحتوى كتبوه لي في التعاليق، يعني التعليق ديالكم راه كيهمني حتى انا كنقرا.